holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. واتساب لي مولاي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بيان. على بالكم باللي بدايه الفلوق هذه عاودتها بالك فوق ال10 خطرات بسبب بروده الطقس. اليوم راهي ناقص 30 درجه، يعني لا قدرت نكمل لكم الفلوق برا راني الله عليا. دونك انا نسي الماكسيموم برا، لا ما حملتش خاوتي نروح للدار وخلاص. الفلوق تاع اليوم كما شفتوا خاوتي في العنوان راح نحكيو على اهم المدن اللي العيش هنا في كندا. كندا فيها 10 مقاطعات، اهم 3 مقاطعات في كندا. عندكم مقاطعه في اقصى الشرق اللي هي مقاطعه كيبك، مقاطعة في الوسط اللي هي مقاطعة اونتاريو، وعندكم مقاطعة في اقصى الغرب اللي هي مقاطعة بريتش كولومبيا. راح نحكيو على اهم المدن في هذه المقاطعات، ابتداء بمقاطعة كيبك اللي راني فيها. مقاطعة كيبك فيها اكبر مدينة اللي هي مدينة مونتريال. مدينة مونتريال هي مدينة مبنية قدام جبل اللي هو جبل مونريال، وجاية فوق جزيرة على نهر سان لورون. مدينة مونريال فيها عدد سكان 4 ملايين، من 4 ملايين هادو كاين 1,100,000 مهاجرين، و7.5 منهم كامل عرب. العرب هنا متوزعين على مدينة لافال وسان لورون وفي كوت دو نيج. الشارع هذا اللي رانا فيه هو شارع روني ليفيك. هنا ورايا جاي مبنى RBC، وهذا كامل روني ليفيك. ومنا ورايا كاينه بلاص فيكتوريا، وقدامها كاين البارك هذاك اللي مقابلها. مدينه مونريال من اهم المميزات تاعها الطقس تاعها معتدل نوعا ما، لكن في الشتاء بارده لدرجه انها صنفت كابرد مدينه بعد مدينه كالغاري اللي جايه في البرتا. بالنسبه للمعيشه اللي هنا في مدينه مونريال تقدروا تقولوا هي ملائمه للمواطن البسيط. يعني بالنسبه للكراء مثلا ما بين 700 و1200 البيت وصالون بار اكزومبل، وباش تشري سكن هنا في الاصل على الاقل يكون عندك 500,000 دولار. لي تاكسي مدينه مونريال 15%. اللغه الرسميه اللي هنا في مونريال هي اللغه الفرنسيه لانها في مقاطعه فرانكوفونيه. بالنسبه للاشياء السلبيه اللي نشوفها أنا هنا في مدينه مونريال صراحه هي الطرقات. يقول لك زعما الايطاليين هما اللي حاكمين شبكه الطرقات اللي هنا، ويعني شبكه الطرقات اللي هنا كي نقول لكم يعني الطريق فيها مخدومه شويه، الخدمه تاعها سيئه. مالغري يعني المواصلات كاين مترو الانفاق، كاين بزاف حوايج، يعني هنا المواطن عنده كفايه يتحرك، سي جوست الطرق برا شويه محفرين. وبالنسبه لمونريال فرص الشغل هنا متوفره بكثره في شتى المجالات في اي قطاع، وكذلك الدراسه هنايا في جميع التخصصات. كاينين الجامعات، والجامعات اللي هنايا بزاف مشهورين. عندكم احسن جامعه اللي هنا في مونريال هي جامعه ماكجيل، راهي مصنفه في المرتبه 24 كاحسن جامعه في العالم. كانت هذه المدينه الاولى مدينه مونريال. المدينه الثانيه اللي هي مدينه اوتاوا، كنت اديتكم لها من قبل، باي ذا واي حنخلي لكم في صندوق الوصف المدن اللي اديتكم لهم كامل تحبوا تضربوا لهم طله ولا. مدينه اوتاوا جايه في مقاطعه اونتاريو، تبعد على مونريال بالك 220 كيلو، مش بعيده بزاف. يربط ما بيناتهم غاتينو، مدينه غاتينو جايه في الحدود ما بين كيبك واونتاريو. مدينه اوتاوا هي العاصمه تاع كندا، يتكلموا بلغتين، اللغه الفرنسيه والانجليزيه، لكن اللغه الرسميه اللي هي الانجليزيه. في مدينه اوتاوا كاينه جامعه اوتاوا هي اشهر جامعه لهنا، لكن اللي يتخرجوا منها اون جينيرال يخدموا في سلك الدوله، يعني لا بلوبار تاع فرص الشغل اللي تما راح يكونوا في سلك الدوله. عندكم مدينه اوتاوا نسبه السكان فيها 1,400,000، لكن المميز فيها انه فيها نسبه عرب كبيره بزاف، فيها 4.5 كامل مهاجرين ذو اصول عربيه، وهذا اللي خلى اللغه العربيه هي ثالث لغه رسميه في مدينه اوتاوا. عندكم مدينه اوتاوا في الطقس تاعها بريس كيما مونريال، بصح ابرد بكثير في شهر فيفري خاصه. المعيشه في اوتاوا المعيشه متوسطه، يعني مش غاليه ومش رخيصه. عندكم باغ اكزومبل باش تشري سكنه تما اونتر 1000 حتى 1500 باش تشري غرفه وصالون. عندك باش تشري دار تما على الاقل يكونوا عندك 600,000 دولار. عندكم لي تاكس فيها ولا في مقاطعه اونتاريو ككل هي 13%. انا الحاجه اللي نعيبها في اوتاوا هي مدينه كالم، سي فري فيها الداون تاون ايتو، بصح يغلب عليها الكالم، يعني مدينه هادئه زياده عن اللزوم. انا بالنسبه لي نشوفها هي احسن مدينه للعائلات يعني، ولا الناس اللي تتقن اللغه الانجليزيه بالضبط. البرد كثيرا، البرد بزاف خاوتي. دونك نروحوا نديروا ليسونس، ابري نديكم نروحوا نقضيو. سي باسكو موجد لكم مفاجاه اليوم، راح ندير حاجه في الليل، المهم نقولها لكم شو هي. نروحوا نقضيو من الانتر مارشي، ما ديتكمش ليه من قبل، راح نشريو منه الحمل تما رخيص بزاف،
فوالا ابري نكملوا المقاطعات الاخرين. الو دوك نديروا ليسونس. البري هذا خاوتي اللي هو 118 تلقاوه يختلف من ستاسيون لاخرى. قادر ستاسيون هذه تلقى ستاسيون منها مقابلتها ببري خلاف. فوالا وي يتغير من يوم لاخر، ماشي عندهم جونر بري فيكس تاع ليسونس. كاينه حاجه خاوتي مليحه هنا اللي هي هذه خاوتي، في كل بامب ايسونس تلقاو كلي سور دو فروتوار اون كتكون باربريز تاعكم هذا مسخ كيما تاعي بيان سور. فوالا تروحوا ديروا هكذا فوالا وسي غراتوي. دونك انا جو تروح في حفصه كيما هكا راهي اوتيل كون يديروها في الجزائر في لي بومب ايسونس تاعنا. اون بليس مادات ما جابت يعني فروتوار ما بيش انا قداه يدير هذا في الجزائر. والمواطنين بالمثل واش يديروا، اي واحد عنده قرعه تاع لي سوي كلاص ولا تاع الزيت ولا ما يطيشهاش برا، يجيبها يحطها لهنا في العمود هذا ويحطها هكذا اونشيني باش ندير بعدا يديروا لها ريسيكلاج. دونك سي بيان، تعلم مولاي تعلم. الميرلون راهو ب 73 هكذا يجيو كل 5 حوتات. فوالا عندكم فيلي تاع السومون كيما هذه راهي ب 15، هذه كبيره فوالا، وكاين هذوك الصغاريتو كيما هذه راهي ب 4. المركز لهنا راهو ب 5 ودائما تلقاو هذيك المتحاله لهنا دونك متخافوش. المخ اللي خاصو مخ راهو ب 5.84. هادو لي زيسكالوب دو بوف هادو محلله، هادو راهم ب 4.86. دوراد الناس اللي يحبوا يشويو هذه من تونس، هذه راهي 8 9 8 فوالا هذه بزاف مليحه. سردين محبوبه الجماهير هذه تاع تونس بعد راهي ب 4 الجنبان 2 دي هذه. سكالوب راهو ب 6. وهذا اللسان راهو ب 8 اللي خاصها لسان ولا ابارمون ما خاصكمش. الكبده هذه تاع البقره بصحه راهي ب 5 6 5. هذا هو البري اون جينيرال. الدقيقه راهو ب 7.99. انا ايتيليزيتو هذا اون توكا هذا اللي قاعد نلقى فيه جاني نورمال مليح. لي زو بلاكا تاع 6 هذه راهي بريسك 3 دولار. هنا الريون تلقاو تاع لي بات راهم 1 دولار 2 دولار حتى 5 دولار. تلقاو تاع الجزائر تاع تونس هاي عمر بن عمر تاع تونس تاع افري وير. هذا زعما شو انا حاطو خرشف على حساب واش نعرف. مكتوب هنايا قردون سي با سي كوا بالك بالفرنسي قردون. ايه كاردون. المهم جبت هذا سوفلي اللي بالفيونداشي ومحجوبه، هو جاب هذاك بولي ومحجوبه، وبيان سور حنايا عقليه الجزائر نتقاسموا هاك في النص. مدينة ثانية في مقاطعة اونتاريو اللي هي مدينة تورونتو، كنت ديتكم هي لها ثاني من قبل وتلقاو ثاني لا فيديو تاعها في صندوق الوصف. جاية غرب نهر اونتاريو على عكس اوتاوا اللي جاية شرق نهر اونتاريو. مدينة تورونتو هي أكبر مدينة لهنا في كندا ومشهورة يعني أنها فيها بزاف تعدد الجنسيات وفيها الغاشي بزاف، فيها الزحمة لأنه فيها 6.5 مليون نسمة تتصوروا، و50% منهم مهاجرين، 1.5 منهم عرب. بصح اللي كي رحت انا لتما لتورونتو لقيت فيها بزاف الهنوده جو سي با علاه. المهم تورونتو مشهوره انه فيها فرص شغل بزاف في شتى المجالات، ومام اهم الشركات اللي هنا تاع كندا المركز تاعهم ولا المقر تاعهم تلقاوه في تورونتو. تورونتو عندكم اللغه الرسميه فيها هي اللغه الانجليزيه، يعني باش تقدر تخدم لتما ولا تقرا لتما من المستحسن انك تكون متقن للغه الانجليزيه. والحاجه اللي لاحظتها في تورونتو انه عندهم الترامواي كيما الترامواي تاعنا تاع قسنطينه الخضر هذاك، مي الترامواي تاعهم حمر وتلقاه يمشي في نص الطريق. جون انا اللي حيرتني سيكو تلقاه يمشي في نص الطريق ما بين الطوموبيلات نورمال وما يخافوش من لي زاكسيدون، وعندهم حوانت تما هكا على برا كبار كيبيعوا الويد اللي هو الماريخوان. طلع عندكم تورونتو لي تاكس فيها كيما في اوتاوا لانهم تابعين في زوج لمقاطعه اونتاريو اللي هو 13%. تكاليف المعيشه تما شويه غاليه، ماشي شويه غاليه غاليه. عندكم باغ اكزومبل باش تشري سكنه تما باغ اكزومبل بيتو صالون 1400 حتى ل 2200 ما بزاف غاليه، وباش تشري سكنه تما على الاقل 800,000 دولار يعني بزاف غاليه. بصح صراحه المدينه بزاف حيويه فيها الهرج، وانا هذا هو سانسيرمون ستيل تاع لي فيل اللي نشتيهم. وما يخفاكمش باللي في تورونتو كاينه اول جامعه في كندا اللي هي جامعه تورونتو.
مالغري التكاليف تاعها غاليه لكن فيها جميع التخصصات وتقدروا تقراو في اي تخصص يعجبكم. عندكم فرص الشغل متوفرين يعني بكثره. العيب اللي نقدر نشوفه في تورونتو سي بيان السيركولاسيون، الزحمه بزاف. لا الناس لا بليبار ما يعيشوش في الجريت تورونتو اريا، يعيشوا في المدن المجاوره وكي يجيو الصباح للخدمه جونر يجيو بزاف بالطوموبيلات تصرى السيركولاسيون. هذا هو العيب الوحيد اللي نقدر نشوفه في تورونتو بعد غلاء المعيشه. طبعا الطقس في تورونتو مش بارد بزاف كيما اوتاوا ومونريال، معتدل نوعا ما. نروح درك للمدينه الاخيره اللي هي مدينه فانكوفر. فانكوفر جايه في مقاطعه بريتش كولومبيا في اقصى الغرب، وهي تقدروا تقولوا ميناء كندا. علاه يقولوها ميناء كندا؟ سي باسك تطل على المحيط، يعني البابورات اللي تستورد بهم كندا الحوايج من الخارج يجيو من هذاك الميناء. عندكم فانكوفر بالنسبه لي